Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Je suis très contente, comme tous les jours, de vous retrouver dans votre émission Studio FM sur Canal Algérie, donc tous les jours de 15h à 16h. مرحبا بكم، صحة رمضانكم، صحة صيامكم، إن شاء الله. Nous allons passer de très bons moments ensemble, comme tous les jours. Aujourd'hui, c'est aussi un peu spécial. Nous avons un invité très très spécial, très très sollicité ces derniers jours. En tout cas, c'est une personne très très sympa, très professionnelle. Donc, je vous laisse un petit peu deviner en attendant que j'aille voir mon ami et mon coéquipier Kamel Bouakaz. Voilà, هاي الهضره وراهي صح جبتيها bien. اه لاباس. اه كثري لي من هذوك. كثر لك هيدا. Ça va وسيلة؟ Ça va الحمد لله، وانت؟ والله غير لاباس. Ça va؟ Ça va. Tu commences à récupérer شويه دوك خلاص. والله غير ماشي اسمع هنا ندير un effort، فهمتي كيفاه؟ لا ماشي. C'est un plaisir. لا ماشي زعما باش نكون bien. لازم نبدا نريكوبيري بالعقل. مع les téléspectateurs. آه oui. لازم نكونوا على جالو نجي ونبانو en forme ونقصروا ونضحكوا ونجيب لهم غير les invités غير قلب الحبه كما يقولوا. اه oui، كيفاش شكون جبنا اليوم؟ كيفاش مزيان على لا لا ما على بالك كيفاش شكون جبنا اليوم. شفت كيفاش سمعنا انا اسماء حب يقول بلي هو، معليش، حنا c'est toute l'équipe، هيا c'est toute l'équipe de لا انا ما قلتش راكي عارفه شكون جبت اليوم، قلت راكي عارفه شكون جبنا اليوم. شكون جبنا اليوم؟ هيا خلي on va laisser, non, on va نسمعوا غير la voix. Bonsoir Wassila, bonsoir Kamel, nos amis sportifs, nos amis les téléspectateurs et surtout nos compatriotes à l'étranger. رمضان كريم، صحة رمضانكم. Ça me fait vraiment un grand plaisir d'être parmi vous. انت chaque fois راني معاك. C'est un honneur pour moi d'être مع كمال. C'est la première fois dans un plateau et depuis X temps que je sincèrement j'avoue que je لا لا تلاقينا خطره شيخ. ماشي بلاطو كيما هكذا. Non تلاقينا. Non, je parle في البلاطو. اه في ال plateau، d'accord، صح. تلاقينا خطره ودرنا un petit truc انا وحميد على l'arbitrage وكدايا. Ah, voilà, donc voilà, il a vendu la mèche. Donc aujourd'hui, nous avons l'honneur et le plaisir de recevoir Mohamed Zekrini, ex-arbitre international, consultant à la télévision algérienne depuis presque 15 ans. C'est devenu un membre de la famille à la rédaction sportive et à la télévision algérienne. C'est une personne très très estimée, très aimée, très appréciée. Et ce que je pourrais dire, que c'est un monsieur qui est très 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 sincère. Donc voilà, aujourd'hui, مرحبا بك معنا Studio FM. Donc على بالي vous avez l'habitude de regarder cette émission à la maison avec votre femme et toute la famille. Donc la question que je pose à tous mes invités, كيفاش راك مع رمضان؟ والله très bien، الحمد لله. يعني tout d'abord جابها كيما les immigrés الجوع، والله الحمد لله، والله. على بالو على بالو. والله. Merci beaucoup pour les mots gentils de votre part. لا الحمد لله، je passe la journée تاعي bien comme il faut, surtout رمضان هذا الحمد لله. يعني ما غلبكش بزاف؟ Non, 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 pas du tout. كاش قلب اللوز في العمال؟ كاش oui si، قلب اللوز هادو pas de problème, tous les jours dans toutes les maisons algériennes كاين هذا القلب اللوز، الزلابيه، les traditions، الشربات هادو ما يخصوش. خلاص، يعني ما يقدروش يفرقونا على بالك. اه oui, impossible, impossible. Même non، الحمد لله، يعني je me comporte bien. ما يغلبكش؟ يغلبك؟ ما يغلبنيش، non، ما يغلبنيش. بكري كان يغلبني شويه هكذا شغل نتشهى. الاخرى monsieur سكريني اللي غلبك، où est-ce que vous êtes parti acheter البن شربات؟ قولي la vérité, sinon يقول لي شمالي. ماشي تاع اللي بعد بزاف. اه oui، شريت غلط. كنت غلبني، شريت زوج دوارات، شريت دواره شفتها صفراء، زدت عاودت وليت زدت شريت واحده اخرى هكذا، المراه هبلت. شفتها صفراء tellement غلبك. اه غلبني une fois برك خلاص. لا الله غالب، واحد رمضان. صح ولا distance. رمضان رمضان. نمشي arbitrage يعني كنت لا لا لا، باش تشري حاجه par exemple هكذا، وكان نقول لك انا كاين واحد الحاجه تباع تاع exemple حتى 150 كيلومتر ولا Normal. 200 كيلومتر. Aller-retour. Aller-retour normal. رحنا شرينا البن قريب واد عيسي، قريب تيزي وزو. هذه سمعتها، هذه مع طارق. مع مع بوفليح نقول. مع طارق رحتوا حتى الوادي عيسي شريتوا البن؟ شرينا البن مع صحابي ولاد حومتي، رحنا شرينا البن من تما، والله حتى واد عيسي. مليحه. كاين واحد ما خرج. والبن هذا كيفاش داير؟ عيني زروقه، شعرو؟ لا لا لا، c'est faux. كاين واحد ثاني كيبيع واحد المعدنوس في الدخله تاع تندوف. Oh. والله ما علاش ما ضربش طله. بعيدة تندوف بزاف. لا لا لا، démarrer مور الدور يكفيك من تما تعاود تجوز على بومرداش تشري فيها حوت. بزاف تندوف. Rayon تاع 150 200 كيلومتر normal. تسمى تروح ب 200 تولي ب 200. لا لا، تمشي normal مور الظهر، تصلي الظهر، démarrer. Ça يجوز الوقت وتخلص. مليحة. C'est tout. حنا اللي نروحوا الكوزينة ونطيبوا ونعيا. تسمى حب يقول ملي ترمضن كاع عندك هاد l'affaire تاع زوج دوارات. هذا non، ما يغلبنيش، sincèrement non، ما يغلبنيش. نشري قيسي، نشري واش لازم ناكلو، واش لازم. Ah, y a bien. Ah, y a très bien. Donc, en tout cas, nous sommes là. On attend vos appels, hein, avec plaisir. مرحبا. Donc, je vais juste rappeler notre numéro de téléphone. Il n'a pas changé, كما قال لي كمال بوعكاز. والله شيخ، عندنا تليفون، درنا تليفون لهنا، والله يسقسيها، ملي بدا رمضان والله ما بدلناه. والله ما بدلناه، قعد le même. Donc والله ما بدلنا. Non, 021 23 98 91. مرحبا بكم. Surtout 91 هذاك. اليوم c'est spécial aussi. دوك على بالي، انا نقول لك انا على بالي. انا على بالي. Aujourd'hui, alors, notre invité est le plus sollicité en ce moment في les appels. Donc, monsieur Zekrini est obligé de يغلق دارو، il est parti à Annaba pour 4 jours parce qu'il a été super sollicité. يحكموا في الحومه، في القهوه، في الخدمه، قبل ما يرقد يعيط له واحد في، يقول لك بالك urgence زكريني وكيف. Alors حكينا شويه. كيفاش البارح ال journaliste عمر عطاب تاع Alger 24، Algérie 24، والله غير 2h30 du matin زقالي. زقالك، الناس كامل تحوس تعرف. C'est l'événement majeur. لو دير l'actualité. Pas uniquement en Algérie. ناخذوا بال côté humour هيدا، c'est-à-dire côté soft، ما نوجعوش قلبنا ونزيدو. ماذا بينا ندوزو سويعه. تدخل ال marché ولا حاجه، واش قالوا؟ انا شوف خدام ال boucher. وين تروح وين تروح، واش قالوا؟ واش كاين؟ فيها. فيها فيها. ان شاء الله خير. واش راح تهضر؟ واش فيها؟ ما لازمش تغلط، ان شاء الله خير. اليوم عندنا scoop sûrement، جاب لنا سكرين. وزيد رمضان. اليوم عندنا un scoop ان شاء الله. قعد restez branchés، 021 23 98 91. Aujourd'hui, on a un باذن الله scoop. انا قال لي صح، قال لي ما تقولش. On a préféré aujourd'hui. Non, non, ما تقولهاش. Jusqu'à la fin de l'émission, restez branchés sur Canal Algérie avec Studio FM. Vous allez voir une magnifique surprise aujourd'hui. Alors, ما نزيدوش نقولوا اكثر. Donc, juste باش نقولوا بلي monsieur Zekrini, il a plus de 24 ans d'expérience dans l'arbitrage. Il a arbitré des matchs à l'échelle nationale, internationale. Donc, monsieur Zekrini, vous avez rencontré et connu pratiquement une armada de grands joueurs, d'entraîneurs et de toutes les générations. Donc, quel est le match qui vous est resté, alors, quelque chose que اللي قعدت لك vraiment Bon, j'ai arbitré pendant 24 ans, quand même, c'est une longue durée. عمر. شحال la carrière تاع un arbitre normalement? Il ne faut pas qu'il dépasse 45 ans, l'âge. L'âge, c'est 45 ans. Oui, l'âge était à la belle. L'âge, c'est à 45 ans, c'est. Donc, vous êtes jeune. Oui, vous êtes jeune. C'est à 45 ans, j'ai fait presque, ماشي presque, tous les derbys de l'Algérie. Tous les derbys. Voilà. Je dis bien tous les derbys. فيها pression. Exemple. C'est Skriniar. Très grande pression. Quand vous arbitrez Mouloudia l'USMA 5 juillet devant 80 000. توحشنا هذوك. ان شاء الله bientôt on va revoir ces derbys ان شاء الله، مع كيما الوباء ان شاء الله. ان شاء الله il faut toujours garder un petit peu ses précautions, il faut pas baisser les bras, mais ان شاء الله on va reprendre le stade ان شاء الله. CSC MOC à Constantine. Ah oui, c'est un derby. C'est un derby. Quand vous faites MCO Azmo, quand vous faites Ça, c'est des derbys vraiment. MCO Tlemcen, MCO Belabbas, c'est les deux Mostaganem, l'USM et l'UAM. شكون هما les joueurs اللي كنت تشوفهم هكذا؟ J'ai eu l'honneur d'arbitrer pas mal de grands joueurs. نبداو من Génération, j'ai eu l'honneur d'arbitrer الخضر بلومي. Déjà. ما تعرف. Alors un petit coucou الخضر بلومي، ان شاء الله on va la voir, on va essayer de l'appeler ان شاء الله في العيد ان شاء الله. حق يعني j'ai eu l'honneur arbitrer en coupe et en championnat. Arbitrer dans deux clubs في ماسكارا، ماسكارا خنشلة و stade du 20 اوت. غالي معسكر. غالي معسكر. غاليا، c'est ça. ايه الغاليا. غاليا. غالي ماسكارا مع خنشلة، stade du 20 août، Coupe d'Algérie. Je l'ai arbitré MCO عين البيضاء، stade Zabana à Oran. Il a marqué un super but ريح gravé. بلوكاها بصدره من 25 ماركا. Si je me trompe pas, le gardien de but de عين البيضاء هذاك الوقت كان بلوطي. Si je me trompe pas، بعد بلوطي راح ل MCO، داوه ل MCO. C'était un grand grand gardien، الله يبارك. طويل يعني. Ah oui, l'Algérie a d'excellents joueurs، الله يبارك. Depuis ce temps, on avait les grands gardiens. L'Algérie avait. Des grands gardiens jusqu'à Mboulhi. يعني toute génération. J'ai eu l'honneur d'arbitrer يعني des grands joueurs, Jamal Menad. Eh, donc on a parlé de Bloumi, Jamal Menad. Jamal Menad, Hakim Medan, Bilal Dziri, Hussein Ashiou, Malik Zargan, Matem, بورحلي، علي دحلب، شريف الوزاني، عبد العطوي. الله يبارك، شفت. تسمى armada تاع les joueurs. علاش انا قلت لك من ال début, j'ai dit une armada de toutes les générations. الويشاوي في عنابة، في سكيكدا، اللي arbitrيت يعني pas mal de joueurs. بزاف في عنابه. على بها عنابه, après il s'est marié de Annaba. Un petit coucou à madame, parce qu'elle est de Annaba, c'est Parce que vous la connaissez. Oui, parce que je sais qu'elle est bonne. Donc il a pas شحال قال عنابه، عنابه، لا عنابه. Non, arbitré. Sinon ما يكفيش نديرو الشربه. توركيا, je peux pas citer مني زكاي. معليش معليش شيخ، عنابه فيها بركه، normal normal شيخ. مراد سلاطني، خو ياسين سلاطني، بوعصيده. هذو كاع عنابه. Non, non, non. Mohamed, ou des matchs par exemple, est-ce qu'à l'échelle internationale? Oui, j'ai arbitré. La Champions League ولا في les équipes? Oui, j'ai arbitré في المروك، في تونس، في مصر، j'ai arbitré les coupes arabes، وكنت نخرج بزاف quatrième arbitre. حوست انا، j'ai eu la chance، كان بنوزه وحيمودي معانا، كانوا يarbitrيو. Ah oui, c'est la هذيك la génération. Alors كنت نروح معاهم بزاف، كنت نروح معاهم quatrième. انا j'ai eu l'honneur وين j'ai visité 65 pays. الله يبارك. Mais grâce à l'arbitrage. Grâce à l'arbitrage. Grâce à l'arbitrage, j'ai visité. كاين الناس كيقول لهم j'ai arbitré en Afrique et en Asie et en Europe. En Europe يحيروا واش arbitré. Eh ben, j'ai arbitré en Espagne, les Jeux méditerranéens en 2005, Almeria. Almeria. Ah, oui. في Almeria arbitré تما. نقول لهم في l'Asie, oui, arbitré plusieurs fois، ودرت la finale Coupe arabe des nations في الكويت. La finale درت البحرين السعوديه. C'est bon, c'est grâce à l'arbitrage où j'ai visité pas mal de pays. Voilà. حكم المهنه تخليك. J'ai fait des vols, 9 heures de vol، يعني ولا في السماء، درنا Alger Johannesburg، يعني راني شافي درنا 9 heures de vol. L'arbitrage, c'est quelque chose de noble. Justement, c'est comme كاين un truc كيما يقولوا assermenté, le médecin يحلف على حاجه انه يكون نزيه et tout. Donc انتم في l'arbitrage كي تكملوا au niveau de la fédération ولا la fédération internationale, la FIFA، عندكم كاين genre serment هكذا وين لازم تكون نزيه؟ Non, serment, automatiquement, moralement, dès que tu rentres دير l'engagement, il faut que vous soyez juste. L'arbitre, la loi 5, elle est bien claire. L'arbitre doit exécuter les lois de jeu à son âme et conscience. Il faut être juste avec les deux équipes. Dans un terrain de football, il faut essayer. Vraiment, il faut être neutre. Hein, neutre. Et en même temps, on dit que le meilleur arbitre, c'est celui qui commet moins de fautes. C'est ça le meilleur. Parce que impossible, 90 minutes de jeu, l'arbitre ne commette pas de faute. Mais des fautes qui influencent pas sur le résultat du match. C'est des fautes banales au milieu de terrain ou bien quelque chose. Impossible, 90 minutes, on ne commet pas de faute. Mais on essaye de faire le maximum de ne pas transgresser les lois de jeu, de ne pas désavantager une équipe sur une équipe. On essaye de faire de notre mieux dans un match de football. Mohamed Zekrini, اليوم نقولوا بلي ça avance quand même, les choses sont beaucoup améliorées dans l'arbitrage, dans la technique. Maintenant, il y a le VAR, il y a واش نقدر، est-ce que حاجه مليحه ولا؟ Oui, شوفي، chaque année il y a eu du changement. Chaque année, il y a eu des améliorations. Il y a des lois, des règlements. Oui, bien sûr, ça dépend. Il y a des commissions au niveau de la FIFA. Il y a des commissions techniques, surtout des commissions techniques qui voient, jugent un match, qui voient un match. Eh bien, من بعد يخرجوا الحوايج اللي لازم il faut les changer ou bien il faut les modifier ou bien, exemple, avant il y avait uniquement que deux joueurs remplaçants, après il y avait trois, maintenant c'est cinq remplaçants, on peut faire remplacer cinq joueurs. C'est à chaque fois il y a eu des modifications, à chaque fois il y a eu parce que dans les lois de jeu il y a les modifications et il y a les clarifications et il y a les orientations. En tout cas, حنا عندنا في التلفزيون الجزائري كما يقولوا c'est une référence، نعيطوا له كش ما نسحقوا. كان معنا ثاني بشاري، دكتور بشاري، محمد بشاري، نديروا un petit coucou aussi، il a travaillé معنا، c'est aussi c'est un grand monsieur. Donc voilà، وكان تشوف كمال و en même temps même نتوما nos chers téléspectateurs، كي يكون معنا في les coulisses c'est autre chose، c'est-à-dire c'est quelqu'un ينفعل بزاف، il est là، il est emporté، on le taquine. Justement، je vous invite à regarder quelques séquences، on les a eues comme ça، bien sûr، على بالك بلي حنا عندنا toujours des caméras quelque part. Voilà، mais قبلها on a un appel، وقيلا حبوا يسقسوا واش كاين. Bonjour جميلة، جميلة، جميلة. راني نسمع فيك اختي. واش راكي جميلة؟ من باتنة، مرحبا بك، bonjour. يعيشك اختي، شراكم؟ لاباس؟ لاباس، صحة رمضانك جميلة. رمضانكم، كل عام وانتم بخير. الله يسلمك جميلة، ça va؟ لاباس الحمد لله. واش راكي مع رمضان؟ Ça va؟ لاباس، باغي رحمة ربي، نحمد ربي، الحمد لله. مالا في الدار راكي طيبي واقيلا ولا كملتيها كي تشوفي فينا؟ قولي لي. عندي مازال ما بديتش، راني نشوف فيكم ومن بعد. واش عطيتينا اليوم جميلة؟ وشنو المنيو اليوم؟ اليوم ان شاء الله معودين، عندي la soupe ونديرو ان شاء الله الروز في ال four مع شويه سلطه. كيفاش هذا الروز في ال four هذه؟ عطيني la recette، ما نعرفهاش. الروز في ال four. تعرفها؟ بزاف نعرفها. كيفاش هذا الروز في ال four؟ Le riz هذايا كيفاش دايريه الروز في ال four؟ بالجلبان والزيتون والزروديه. طريق. يعرف يا تعرف. طريق، هذاك يعطينا la recette. يعطينا la recette. نحبها بزاف، مليح، انا ديرها المراه ديرو بزاف. Ah bon؟ نحب في ال four الروز حاجه واحده. يجي bien بال poulet، يجي بالدجاج ولا باللحم؟ اذا كان اللحم باينه حاجه. اه ب la viande. انا ما كانش اللحم نديرو بالدجاج. اه مليح، كيف كيف. يجي. على بالك جميله، دركا الدجاج حاجه مليحه، le poulet c'est healthy، ما فيش cholestérol، au contraire مليح كي نطيبوا بال poulet. La viande c'est devenu دوكا حاجه ماشي مليحه، c'est-à-dire il faut واحد ينقص منها au maximum، donc le poulet c'est excellent pour les enfants، pour nous. وسيله، في باتنة عندهم واحد ال plat انا كليتو عجبني بزاف، الزيراوي. صح. زيراوي، زيراوي بالغرس والدهان. Ah bon؟ جميله، انت ميله ولا من باتنا؟ من باتنا، ماشي ميلا. باتنا، باتنا، معليش، دوك نعاودو نكتبو باتنا parce que je pensais que c'était de Mila. Donc هذا زيراوي c'est هذا un plat ولا تاعهم هاي؟ Sucré ولا sucré salé؟ Ah bon. يجي حلو شويه ويشربوا ياكلوه. كيما رفيس جميله؟ Presque. كيما رفيس. نديرو كيما تقولوا نتوما الاخر رقاق. اه ايه، قطعوا. مسمن هكذا ويقطع. شخشوخه تاع بساكره، ياك؟ هاي الشخشوخه تاع بساكره، يطيبوا بالحبه ويفوتوها في واحد الغربال هكا. تاع في واحد السياره يقطعوها. تفتت، ومن بعد نعاودو نفوروها وندوبوا الدهان مع الغرس ونخلطوها. ديك نهار نجي لباتنا طيبيها لي جميله. انا جميله دوك نديماري، انا خلاص l'émission قلع. مرحبا بك. الله يسلمك، على بالي بلي ناس باتنا الله يبارك كرماء كما يقولوا، و la ville تاعكم شابه بزاف، مدينه باتنا، غير مع الدخله واسعه والهواء، وعندكم les ruines، عندكم ما شاء الله، يعني vraiment وناسها كرماء. مرحبا بك انت والاساتذه اللي راهم معاك. ان شاء الله. ربي يطول في عمرك جميله، ربي يحفظك. يعطيك الصحه. Alors voilà، وهنايا سي تذكريني كمال، حبيتي كاش ما تقولي لهم، كاش ما تحكي لنا، كاش ما. انا نحب كمال مع الحاج الخضر، كان ربي يبارك ما شاء الله. ربي يحفظك. كي كان نسيبو خالد. كان يعجبني كي تقول له انا نسيبي، كيقول لي اوقف، نوقف. صراحه ايه، la série تاع الحاج الخضر. ما شاء الله عليه، ربي يحفظه. ربي يطول في عمرك. ما شاء الله عليه في الاستوديو الرياضي، ربي يبارك. يعطيك الصحه وبارك الله فيك، تحياتنا كبيره كل سكان باتنا. حصل لي شرف وجيت عدة مرات، حكمت في باتنا، يعني ما شاء الله، يعني جماهير باتنا يحبوا الكاب ويحبوا و la MSPB، les deux équipes. يا اخي مازال عندكم هذاك ملعب سفاح، يا اخي سفاحي؟ سفوحي. سفوحي. ملعب سفوحي. سفوحي، خدمت فيه انا، ايه سفوحي. وعندكم ثاني MSPB، كان عندكم ثاني une grande équipe de handball، وشويه بعيد شويه عليكم عندكم عين توتا، كاين ثاني بريكا. بريكا تاع l'haltérophilie، وكاين équipe تاع handball، donc ما شاء الله على مدينه باتنا. الله يبارك فيك اختي، ربي يحفظكم. وانت تخدمي برا ولا في الدار ولا؟ نخدم برا هي. استاذه؟ لا، نخدم في، بالمناسبة نقدم لهم تحية كبيرة بزاف لديوان الترقية والتسيير العقاري لولاية باتنة. الله يبارك، الله يسلمي عليهم ورمضان كريم ويعطيك الصحة، وقعدي معنا باش تنوي البقالة وباش تشوفي la surprise اللي راح annoncer ها لنا محمد زكريني، ياك؟ وتشوفي معنا شا les coulisses هكذا، ومن بعد روحي طيبي، يكفيك الوقت من 4 ل 7 ما شاء الله، ديري زردة كاع. الله يسلمك اختي، يعطيك الصحة، صحة فطوركم وصحة رمضانكم وتعيدوا الصحة والهنا ان شاء الله. انت قالي تعطيك الصحة ويعطيك الصحة، وشكرا اللي كلمتينا، بارك الله فيك. والدار دارك، و Canal Algérie مفتوحة، و l'émission Studio FM même في العيد ان شاء الله الحيانا ربي كلمينا avec un grand plaisir. Merci beaucoup. ان شاء الله يا ربي، يا سلامة. سلامة، ربي يطول في عمرك. على خير، الله يسلمك، امين. Voilà donc كاين les images تاع Voilà les coulisses شوية un petit peu نشوفوا، je voudrais un petit peu vous montrer voilà les coulisses. تشوفوا دوكا، تشوفوا راهو هكذا، مساء الخير عليكم، وتشوفوا كيفاش يكون ثوره. خليكم تشوفوا هاد les images، allez. يا محمد، محمد. تصبر لي بيناتي، انا ما تقعدش بينا. هيا نشوفوا البيناتي. وتقول لي بيناتي ماشي مليح الجزائر. هذه راح تجوز في ال site تاع التلفزيون، راح تجوز في ال site التلفزيون. قال باللي البيناتي ماشي valable، راح تجوز في ال site. لا لا لا، قلتها. نشوفوا. ما باش تعرف بلي حمراء حمراء حمراء. محمد قالها. نتحققوا هل المخالفة وقعت داخل المنطقة او خارج؟ ما كاش بيناتي. الى خارج المنطقة. لا، قلت راهي خارج. الى خارج لا وجود لها. تاع قلت خارج. هكذا نعاودوا الاعادة. تعاود الاعادة، ضربه جزاء برا، ضربه جزاء. حتى نعاودوا الاعادة ونشوفوا هل داخل ولا برا. شد كلامك يا اخي، ما عم شد كلامك. عاودها، عاودنا الاعادة. معليش يا سيدي، عاود تخطبها. انا نمشي معاك في حاجه، نمشي معاك. Carton rouge. كارتون، لا لا، deuxième carton كان عنده هذاك اللاعب كارتون، عنده trois، عنده trois. كي قلت لي قلت لي sanctionné ه، ما تبداش. قلت لي sanctionné ه بال penalty. ما نعطيكش الرسمي كاع انا كاع. لا لا، قلت لي ايه ثاني. وقالوا لك درك، اسمع اسمع، وعيطوا لك قالوا لك كان كارتون. خليهم كذا يعيطوا لي، انا نخليهم. بصح فكروك. كان اسمع، التلاميذ تاعهم يتبعوا في التلفزيون. فكروه محمد، فكروه التلاميذ تاعهم. التلاميذ تاعهم فكروهم، يبعثوا له في التلفزيون يقولوا له لا، قال لي ما كانش carton rouge. ماشي روج، ما كانش rouge، carton jaune. ايه عطالو، ما عطالوش. ايه carton jaune، ما تقولش rouge. Rouge jaune. صفراء. ما عطاهالوش. بصح est-ce que رقم 3 عنده بطاقة صفراء. عنده ما عندوش. عنده ما عندوش، حكمك الفار. كويسي انا كويسي يهبلني. لا لا، قبل ما نروحوا لكويسي تعرف بلي حكمك الفار. حكمنا انا. حب يقول لنا لو كان عاودوا لك. على بالي بلي يجي على مول الفار على بالو. لا لا، les joueurs ولا l'arbitre على بالو بلي كاين فار. انا ما على باليش بلي كاين فار. هذا ça c'est rien du tout، هذا c'est-à-dire c'est juste حاجة soft. هذه بالك شكون الخدمة تاع محمد شوماني، voilà هو اللي هو هكذا chaque fois يديرنا، نحيوه ونشوفوه كل يوم في رمضان شو. رمضان donc voilà انت كما مع العياشي، مع العياشي وصفي سي سفيان جلالي. جلالي، رشيد جلالي. رشيد جلالي والعياشي. جلالي ديال الاخبار. تلفت له الفار، الفار. الفار، الفار. تحية ليوسف شفناه وابراهيم زافور وكويسي مصطفى كويسي، vraiment هذه l'ambiance. Voilà donc كاين حاجة. مصطفى هو اللي هبلني، هو كيفاش خرجني من عقلي. يقول لك ماشي بيناتي، نقولوا بالعقل ما تزربش. هو ينفع لكم joueur. بعقلك ما تزربش. هذيك نقول له ما كاش، كي يقول له ما كاش يحكمني تاع ما كاش. ما تقول له بالعقل، ها كاين deuxième carton، ها هو القانون، ها هو القانون. بصح normalement يخرجوا. إيه هو نروح نخرجوا بالسيف، انا نخرجوا واش راح ندير؟ خاطرش الحاكم في الميدان هو السيد، هو السيد، ما كاش واحد. وعلاش نقول لكم انايا les erreurs d'arbitrage يكونوا كانوا ومازالوا سيبقاو les erreurs. بصح بيناتنا شيخ، بغض النظر على الماتش اللي تاع l'Algérie، بغض النظر على اي ماتش، لما يكون زعما un arbitre ولا commet une erreur زوج ثلاثة أربعة، بصح كي يبقى غير داخل عليهم تبان باللي شغل الدعوة مشكوكة. بطبيعة الحال هنايا كاين اللجنة وكاين المراقب. هذا. الناس هذه اللي حابه تفهمها. Non, كاينه حنا كاينه une corruption, كاين حاجه، كاين des arbitres معروفين. شوف، لا، ما نقولوش هكذا، كاين l'influence، الفرق كاين l'influence، وكاين حوايج، ليس كل ما يعرف يقال. ليس كل ما يعرف يقال. Ça veut pas dire كي راني هنايا واش نعرف راح نهضر، كاش منها، c'est pas vrai. يا اخي نهضروا الحقيقه. كاين في l'arbitrage ولا dans le monde entier، شوف راه صاير في le monde entier. انت تهضر هكذايا، اليو سيسي l'entraîneur، هما يشوفوا غير جمال بالماضي ولا اليو سيسي critiqua l'arbitrage africain، اليو سيسي critiqua l'arbitrage. On soutient notre équipe, on soutient notre entraîneur national. Bien sûr, bien sûr. جمال بالماضي parce qu'il a vu ce qui s'est passé في l'Afrique، parce que حنا ما عرفوش كاين في l'Afrique. انا راني مع جمال بالماضي عندهم les deux sources. Parce que نعرفوا احنا واش كاين في l'Afrique ونعرفوا كيفاش comment ça se passe les choses. كيفاش يبوزيو لك les questions؟ دخلت ال marché، يبداوك بالدخله، كيفاش يبداوك؟ واش فيها؟ واش قاسامه؟ نقول لهم قاسامه. صعب، قاسامه يلا intérêt ما تجيش هاد اللعبات للجزائر. Ça reste toujours une partie de football. لا لا، اللي فاهمك وسيله، واحد اللي عاقل باينه باللي مجرد لعبه، اللي صرا صرا. قاسامه déjà il a 43 ans. بقات له عامين ودوا. بقات له 2 ans، العام له بالك. De toute façon, moi je lui offrirai un bon gâteau d'anniversaire pour ses 45 ans يحبس l'arbitrage. Mais je crois pas qu'il va revenir en Algérie ou bien il va arbitrer l'équipe nationale ou les clubs algériens. Ça impossible، يعني غير اللي حبوه هما vraiment حطوه. في فم المدفع. Est-ce que à votre époque il y a eu quelque chose كاين entre l'Afrique du Sud et le Sénégal en 2000؟ C'est pas notre Bon, d'accord, époque. C'est pas la même chose. Mais je veux dire واش عطينا quelques faits, quelques problèmes d'arbitrage صرا وين il y a eu par exemple ce genre، باش نقولوا بلي on n'est pas les seuls اللي on a été victimes, voilà. وسيلة، il faut faire d'abord la différence entre la faute technique et la faute d'appréciation. D'accord. Eh ben اليوم فهمنا. الخطا التقني وحده والخطا التقديري وحده. La faute d'appréciation, c'est à l'arbitre، غلط ما عندهاش هكذا. Mais la faute technique, le match doit être rejoué. La faute technique، واش معناتها la faute technique؟ Exemple, il a transgressé les lois de jeu. واش معناتها؟ Sur un corner, un joueur راه وحده. اي بعد خصو هذه تاع سليماني هذيك. وحده. شفناها ralenti. تاع سليماني y a penalty, mais c'est une faute d'appréciation، خطا تقديري. Faute technique، راني نهضر لك sur un corner, un joueur وحده، il marque un but, l'assistant يغلط يرفد drapeau hors-jeu, et en vérité في la loi, sur un corner, y a pas d'hors-jeu، وهو ياكسبتي ال but. كي يخلص الماتش هنا، الماتش يتعاود obligatoirement. هذه يقولها faute technique. يتعاود. Ah oui, obligatoire، يديروا عليه réserve، يتعاود الماتش obligatoire. هذه يقولها faute technique. Faute d'appréciation, non، اخطاء تقديريه، زعما انا صفرت بيناتي وهي ما كاش بيناتي، خطا تقديري. هذه la différence وراها. Les erreurs d'arbitrage يكونوا. يكونوا. Mais un arbitre dans un match de football، كاين des fois les observateurs، الناس كامل تشوف. Pourquoi Algérie Maroc, Algérie Cameroun, le monde entier هضر على الماتش هذا، le monde entier, parce que a vu le massacre qu'a commis Gassama. بزاف. ماشي يعني حاجه ولا زوج، ما صفرش بيناتي ولا حاجه. نقولها لك هذه مقبل، ماشي خطا ولا زوج، يعني يحب يقول بالعرام. انا ما اسمح لي، احنا نقولوا بالعاميه مرقها. احنا صافي كي مرقها، le monde entier ويهضر. حنا واش غلط؟ علاه on a perdu des matchs؟ خسروا normal. خسرنا Coupe du monde. شفت، ذكرني، انا شفت كنت في البدايه تاع 95 لعبنا مع كينيا. خسرنا في بلادنا. في 5 juillet. 5 juillet، 3-1 ولا 3-0، خسرنا في بلادنا. خسرنا بالون. خسرنا Coupe du monde مع l'Égypte 89 تاع les Coupes du monde d'Italie 90، ما رحناش 98 en France، خسرنا مع عادي normal. Mais باش تخسر ب la façon هذه. عيان. هذه صافي. نزيدو الكلمه، on est là, donc appelez-nous toujours sur 021 23 98 91, il y a plein de surprises. قصه راح. Imaginez كان دوك يعيطنا قاسامه. مرحبا بالغلا. قول يا محمد. En tout cas, nous avons un appel d'Alger avec Zidane, Ben Zidane. Allô. سلام، واش راك بن زيدان؟ لاباس؟ الحمد لله، وانت لاباس؟ تحياتنا l'équipe تاعكم، سي الكريمي، سي بوعكاز. ربي يطول في عمرك. سي بوعكاز يا خويا، الله ربي يحفظك. الله يسلمك، انا راني نشوف l'émission هذا ال feuilleton هذاك تاع ال pharmacien. ايه، رانا جايبينها شويه لاباس. لا لا، هي راني نتبعها، بصح تحب ترقد بزاف سي مراد. شفت، فقت له. يعطيك الصحة بن زيدان، يعطيك الصحة، برافو، والله غير قلت راك فرحت لي قلبي. بصح معليش. كل ما يجي يقول لي راني نعسان، راني عيان، ها. صح، هو سقساني انا. زيدان، بن زيدان، وهو بن زيدان، سقسيتني انا، علاش ت répondi؟ Répondi parce que عجبتني. انا répond يت. عجبتني بن زيدان، عجبتني، ايه. ماشي نحب نرقد، على بالك بن زيدان، معليش دير فيا مزيه. معنا. نقص التلفزيون تاعك. كاين l'écho. Coupé تو كاع. 16 كيف فيق. نشوف فيك. عجبتني يا خويا، والله ما شاء الله، راك حنوني كاع. شفت علاش نرقد؟ Parce que نفيق بزاف. او يكلخنا. لا لا، شو هذاك، ربي يحفظك، ربي يطول في عمرك. Non، هذاك السيد. نطرح له سؤال خويا الكريمي. تفضل، جبني على La réponse تاع. بزيد، هو مسكين 4 ايام وهو غالق على روحه في الدار وراح العنابه وعاود ولا. تفضل تفضل. قالوا والله غير في اليوتيوب هذو التواصل الاجتماعي، ما شو ما انا والله ماني نرقد. والله راك غير تتبع خبر عاجل. راني نشوف la réponse تاع l'équipe nationale تاعنا يا خويا، انا محروق عليك. شو يعني، بكل صراحه. كاين اللي يقول لك فيها يتعاود الماتش، كاين اللي يقول لك يروحوا، كاين اللي ما كاش، وكل واحد واش. الاعلام تاع كاميرون طلع عليه، ما فهمناش حنا. لا، هذوك اعلام الكاميرون هذوك c'est des protocoles، يعني لازم في قطر كل اعلام تاع الدول اللي تاهلت الى حد الساعه ترفع الاعلام تاعها، هذه ما مفروغ منها. شوف، بصح واحد يقول لك رسميا المنتخب الوطني الجزائري مقصي او رسميا المنتخب الوطني الجزائري متاهل، ما كاش منها. رانا بين عسى. باش نكونوا واضحين، ال dossier تاع l'équipe nationale تاع الجزائر ما ناش غير احنا الشعب الجزائري، mais اعلى سلطه في الدوله راهم لاتين بال dossier هذا وراهم حاكمين ال dossier هذا وما همش راقدين. راهم يديروا كل الامكانيات، كل الدلائل للفيفا. اذا كان اشياء جديده في ال dossier تاع l'équipe nationale راح تدرسوا الفيفا وتكون هناك نتائج مستقبلا. احنا انا نفهمك، الشعب الجزائري 45 مليون، الدولة الجزائرية، يعني فهمتك، ال dossier من أعلى سلطة في الدولة محاكمة ال dossier هذا وتدافع على حقوق الجزائر وتدافع على حقوق المنتخب الوطني الجزائري. يعني كاينه فيفا، كاينه مؤسسات تاع الفيفا هي اللي تدرس القضيه، ونتمنى حنا واش نتمنى، toujours نقولوا اللي فيها خير ربي يجيبها. ربي يجيبها. ان شاء الله. ان شاء الله. ولا رانا مظلومين. ما ربي سبحانه ان شاء الله ينصفنا. الماتش تاعنا لينا. لا، ظلمونا بزاف، يعني toute franchise ظلمونا بزاف وظلمنا بزاف. وشن حاجه واحد، ولا تقنطوا من رحمه الله، كان رب العالمين، ربي هو راه يسير في الامور. الا كتب لنا ربي نروحوا لقطر نروحوا، ولا رب العالمين ما كتبناش ما نروحوش ما نروحوش، كلش بيد ربي. ان شاء الله. En tout cas بن زيدان، حنا كما يقولوا ربي سبحانه حنين وكريم، وان شاء الله كما يقولوا واحد كيكون على حق وربي سبحانه مع الحق، وحنا ناس عاقلين، وهذه ce n'est que voilà، الحمد لله. كما يقولوا بالك غلطوا معنا، مش احنا اللي غلطنا مع ناس، هذه وحده، وكل شيء مكاتب الله. وان شاء الله بالك هذه الحاجه، وعساكم ان تكرهوا شيء وهو خير لكم. ممكن جدا يا بن زيدان، بالك هذه الحاجه c'est pour régler quelque، كما يقولوا ajuster quelques trucs، بالك راح يكون نفس جديد. المهم انه الجزائر بلد قوي معروف بالكره القدم الجزائريه، الحمد لله، العلم تاعنا رفرف في العالم كامل. ومازال يزيد يرفرف. ان شاء الله، مازال كاين مناسبات. وعندنا جمهور رائع جدا، يعني اللاعب رقم 12 فوق ارضيه الميدان هو الجمهور الجزائري، محبوب جدا، يعني vraiment on est très très on est estimé، والناس ولاو يستناونا، les couleurs تاعنا شابين، l'ambiance تاعنا شابين. النشيد الوطني تاعنا من اكبر الاناشيد في العالم، يعني المرتبه الثانيه او المرتبه الثالثه عالميا. الله يبارك يعني. وعندنا des joueurs ما شاء الله، وعندنا خزان تاع اللاعبين الجزائريين، وما شاء الله على راس المنتخب الجزائري عندنا مدرب. عالمي، مدرب. Le coach تاعنا ما شاء الله. شفت، الله يبارك. ربي يقدره ان شاء الله. شوف، يحب بلاده ويحب الجزائر، voilà، شفت. انسان مولا صنعه، مولا métier، ما شاء الله. وما شي زكريني، الله يبارك. الله يبارك فيك، الله يعيشك. الله يروح la Coupe du monde. ان شاء الله، هيا ان شاء الله الا تاهلنا يا الله يعيشك. لا، هي normalement يدو، اسمع، normalement يدو زكريني، يدو la Coupe du monde arbitre الكاميرون. En tout cas بن زيدان. ما شاء الله، ربي يحفظك، الله يعطيك الصحة، الله يسلمك، صحة. Merci beaucoup، قعد معنا، y a des surprises، ما تروحش، اقعد، خلاص. هيا. هيا، ربي يحفظك. الله يسلمك، merci beaucoup بن زيدان، سلم على الدار كامل ورمضان كريم وصحة فطوركم. الله يجازيك. الله يسلمك، merci. Donc هو بن زيدان قال لك على بالنا بلي c'est 45 نحبسوا، donc عندك une carrière consultant معنا في التلفزيون الجزائري. هي الان الدور الان تاع الناس اللي عندهم خبره كيما انت de كيش نقولوا، تمد هذه الخبرة تاعك، l'expérience aux futurs arbitres. حنا عندنا des jeunes، عندنا même عندنا journaliste صويلح يخدم معنا في القسم الرياضي، un jeune احمد، il est arbitre et il est journaliste، un arbitre régional، donc c'est لازم تحب هذا. هو يجي كل يوم، يجي لي des conseils كذا. Ça c'est bien، c'est bien. C'est un arbitre d'avenir، c'est un jeune يعني. مليحه. سي زكريني، يعني واحد حب يولي arbitre، عباك هذه المهنة على في بالك الجزائر. وقيلا حبيت. لا لا، انا خاطر قال لي خلاص نحبس وقيلا التمثيل وقيلا. صح، ما نوليش arbitre هذا حسرة. لا لا لا، non، impossible. في C'est l'arbitre، c'est entre 20 et 22 ans، pas plus de 22 ans. الشيخ، زعما احنا دوك الناس اللي يشوفوا فينا، كاينين بزاف ناس حاب يولي arbitre. يولي arbitre. واش لازم له يدير ولا واش لمن لازم يتصل؟ يتصل، اول حاجة يتصل بالرابطه الولائيه لكرة القدم من تحت، القاعده، la base هي الرابطة الولائيه، كيما حنا الرابطة الولائيه، la Ligue d'Alger، la Ligue. La Ligue d'Oran، la Ligue de Constantine. كاين partout في ورقله، partout. Les 58 ولايه. حاجة معلومة باش الناس تعرف. Les 58 ولاية هادو فيهم des ligues de wilaya de football، يقولوا ligue de wilaya de football. يحوس وين جاية la ligue، يروح la ligue، يسال، يقول لهم حبيت ندخل arbitre. راهم يحوسوا. انا نوجه نداء اللي حب يدخل arbitre، الجزائر راها حاجة مع الزعف تاع قسامة جاب لي ربي مالي. وتدخل. لا لا، مليحه، نقول لك علاه، parce que كاين بزاف نقصر مع ناس، كاينين des métiers. ديدا المصورة تاعنا قالت لك. انا نعطيك des universités يقراو بن عكنون هكذا، c'est des arbitres، ما تنساش. وكاين بنات، même les filles، ça c'est pas interdit، au contraire. لا لا، دركا la fédération par exemple a exigé à tous les clubs professionnels تاع المحترف الاول، تاع la Ligue 1، العام الجاي obligatoirement تكون عندهم une équipe féminine de football. اه، ça c'est bien. Obligatoirement. Ça c'est bien، obligatoirement في ال professionnalisme. Bien، obligatoirement تكون عندها une équipe féminine l'année prochaine. ان شاء الله. ان شاء الله ننسى des fois، يسمح لي المخرج ويسمح لي ال technicien. ولا دير هذه la preuve اللي سي زكريني عاقل بزاف. Alors دقيقة باش نكملوا برك هذه l'information، on va la donner plus tard. Donc نسقسيك برك حاجه، انت عندك الشوط الثالث، شكون اللي يخدم معك عن الشوط الثالث؟ محمد شماني الشوط الثالث. محمد شماني، شكون معك؟ الكره. لا، كاين معك un staff. كاين محمد شماني، الضيف اللي يجيكم. يخدم معنا des fois، يخدم مع امين بصغير، ترغول. ترغول، هادو c'est les consultants تاعنا. امين بصغير، joueur. ترغول، مصطفى كويسي وابراهيم زافور. ابراهيم زافور، حسنا، ابراهيم زافور. ابراهيم زافور. Voilà، وعندك ثاني من الملاعب كل مرة مرة مع ليلى بن فرحات. Bien sûr، نحيوا ليلى بن فرحات ويوسف الزيك. Voilà، donc ساعة ساعة يجي طارق بوفليح ثاني، هو اللي يخدم. شكون؟ طارق بوفليح نخدم. طارق بوفليح، voilà. Alors تكلمت لنا على ابراهيم زافور. ابراهيم تيزي وزو، ما عندكمش ماتش اليوم ابراهيم؟ او ابراهيم، الزوف فلاوني، مرحبا يسوان. هذا الحضور اللي راهو معاك الشيخ كمال و ابراهيم خويا، مرحبا بك. ابراهيم، مانيش نسمع مليح، كنت تزيد تعيط بك، على بالي راك صايم وعيان وراهي 3:30، نفهمك. لا لا لا، هكذا تسمعيني وسيلة؟ ايه، هكذا نسمعك. دوك شوية برك يزيدوا لنا شوية. تسمعيني؟ انا نسمعوا، ايه، ça va. Alors شوية تيزي. ايه، la connexion بالك. Donc كاينه ambiance شابه شفناها في les coulisses مقبلات en attendant يعاود يولينا ابراهيم. باش يكمل لي المعلومه برك، باش هذا النداء نوجهه les jeunes. Parce que هذه طويله، حبيت انا. لا لا، يوريوصينا برك. Les jeunes هكذا les entre 20 ans, 21 ans, 22 ans, 18 ans, 16 ans. Est-ce qu'il faut avoir un diplôme? Il faut avoir une certaine لا لا، يروح يدير. Non, je veux dire, est-ce que en parallèle il a un diplôme? Non, est-ce que كي باش يتقدم يكون déjà يكون عنده؟ لا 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 لا، ما يكون عنده، pas forcément. يروح la ligue de wilaya, bien sûr يكون عنده un niveau شويه، يقرا، يكتب. Bien sûr. وما تنساش دركا la FIFA a exigé كي تولي arbitre international لازم تكون تقرا l'anglais، لازم تهضر l'anglais. لما تهضرش l'anglais impossible. كيفاش راح غدوه تاربيتري نيجيريا غانا؟ لازم obligatoirement. Mais la majorité دركا حنا في الجزائر ما عندناش problème تاع الاميه يعني. الحمد لله. الحمد لله، في الجزائر يعني كل اللي وصل في عمره 6 سنين يدخل يقرا. يعني بكل صراحه في كل القطر الجزائري. من بعد يروح la ligue de wilaya، يعطوا له un dossier à fournir, extrait naissance, photo، كذا منها، ويبدا stage يقرا واحد 3 mois. انا في الولايه داير، في الولايه d'Alger تاعنا حنايا جماعه، مرزاق حلال، انايا، ناصر براني، الجماعه كامل نقروا les jeunes هذو اللي جايين جدد، نقروهم يقراو 3 mois، يدي un diplôme ويبدا يربيتري من تحت من école de football minime ويبدا. كامل بدينا من. شوف، c'est les week-ends. Oui. Donc c'est-à-dire يقراو. يكون عنده fonction publique ولا même fonction يتفرغ لها. يتفرغ لها، يخدم بزاف. حنا شفنا des يخدموا في les douanes et tout ولا زافورم تيزي وزو. ابراهيم. Oui وسيله. أزول فلاون، مرحبا، هذا مرحبا يسون نعاودها. Ça va ابراهيم؟ الله الحمد لله وسيله، وانتم لاباس؟ Ça va، واش راك مع رمضان؟ Ça va, ça va، رانا معاها، واش قالوا ما قالوش، خلاص. اه شفت، هو يروح لا، لا ان شاء الله كما يقولوا نصوموا بالصحه ولا. هذا ما كان إيه. كيفاش، comment ça se passe à تيزي وزو؟ هاي كلمتنا مره déjà جميله عيطتنا من تيزي وزو، قلنا comment ça se passe رمضان تماك؟ Très bien الحمد لله. واشنو مع on s'occupe des enfants، رانا مع المدام، رانا نعاونوا فيها، sinon باك في رمضان الخدمه ما كاش بزاف. بصح كاينه في الدار، راك تعاون شويه المدام؟ هذا كان نعاون فيها. راك تعاون فيها، اه برافو. هي déjà راهي تالفي كلش à la maison، من غير زلابيه qu'elle achète, on achète dehors, sinon كلش في maison, donc الحوايج هادو الحمد لله. كلش في maison، كلش؟ كلش في maison، كلش، قلت لك من غير زلابيه. الله يبارك، انا نعرفها، انا نعرف الزوجه الكريمه. Votre femme, c'est une ancienne joueuse, gardienne but de l'équipe de la JSK. Elle était en équipe nationale ودوكا elle s'occupe aussi des jeunes au niveau de la DJS, c'est ça? Elle entraîne des enfants. Elle est affectée à la piscine. À la piscine, voilà. Voilà. Ah bah, très bien. C'est bien, c'est un joueur avec aussi une joueuse de l'équipe de la JSK. تعرفوا داروا une petite famille، ما شاء الله. Je sais que الله يبارك، الله يبارك كما يقولوا. En plus, c'est bien، لازم كي تعاونها، c'est bien. Déjà, c'est un bon exemple pour les footballeurs, pour les citoyens. ان شاء الله بك تاعنا يسمعوا فيهم باش يتعلموا شيء. ان شاء الله، ان شاء الله، لا لا لا. ها. Non, c'est le destin، مكتوب والحمد لله. الحمد لله. كيفاش يقول واحد، il a une vie pleine avec ses enfants، ربي يحفظهم، ربي يخلينا لبعضنا. الله يسلمك. Je voudrais juste rappeler que Brahim Zafour, on n'a pas à le présenter, c'est un grand joueur. Il a marqué le football algérien avec l'équipe de la JS Kabylie, l'équipe nationale. Donc même quand il était aussi manager de la JSK, ça, il a toujours été proche de Manager de la JSK, manager de la JSMB, de la c'est un ex-arbitre international qui a fait les beaux jours de la JSK. C'était l'un des meilleurs joueurs de la JSK, c'était le pilier avec Driouch, avec pas mal de défenseurs, Driouch, pas mal de défenseurs. Il a fait les beaux jours de la JSK. C'était un monument à la JSK. Après Edrir, جا Brahim Zafour. Brahim Zafour, c'est vraiment l'enfant, il a toujours été fidèle à la JSK. À la JS Kabylie, à son club. Donc, il est resté là-bas tout le temps. Il a toujours essayé de trouver des solutions. Il a toujours négocié avec les joueurs, avec les supporters. Et aujourd'hui, nous avons aussi la chance de l'avoir avec nous comme consultant à la télévision algérienne. Brahim. ربي يحفظك وسيله. Oui, كما يقولوا، je suis un enfant du club de la JSK. J'ai fait presque toutes mes classes là-bas jusqu'à. En 2008, وين il y avait un petit souci, j'ai quitté la JSK pour la JSM Béjaïa. Je suis resté 7 ans. عاودت رجعت en tant que manager à la JSK pour 18 mois. Et 18 mois avec la JSM aussi en tant que manager. من بعد j'ai rejoint la télévision, ça fait c'est ma troisième année. الحمد لله, pas toujours près des terrains, je ne me suis pas trop éloigné des terrains. Je reste toujours en contact avec les clubs, avec les équipes, avec les joueurs. Et الحمد لله, أنا, pour moi, j'ai fait un parcours qui est honorable. Je suis très satisfait de mon parcours et je regrette rien du tout dans tout ce que En tout cas, Brahim مازال, كما يقولوا, vous êtes encore jeune, on a encore besoin de vous et vous allez sûrement rendre service à la jeunesse algérienne et au football algérien. Aujourd'hui, comme vous l'avez vu, je sais que vous suivez cette émission parce que votre épouse, elle suit tout le temps cette émission. C'est pour ça qu'elle fait de bons gâteaux et de bons plats. Parce que أنا نونسوها على بالك. حنا من الحليب. حنا من الحليب. Ah, c'est sûr, avec le programme algérien, رانا نتبعوا tout ce qui se passe dans le programme algérien. Même مع الشيخ كمال او يبيع tisane في la pharmacie, c'est nouveau. Donc on est à l'affût de tout ce qui se passe في la télévision algérienne. الحمد لله, on passe le temps. كما يقولوا on a commencé avec bon, Kamel Bouakaz, c'est pas une personne à présenter. C'est une personne que j'estime personnellement beaucoup. ربي يحفظك. والشيخ زكريني اللي déjà arbitre اني كي كان arbitre. En plus actuellement. قلنا برك صافور كي كان arbitre, est-ce que خرج لك كارطه حمراء ولا كاش؟ Carton rouge, non, زكريني ما خرجليش carton rouge. Jaune, بالك jaune, بالك jaune, carton jaune. Peut-être ولا des avertissements. Parce que عنده بزاف ال carton jaune في الجيب. اه يمشي مسيو زكريني يمشي بالصفراء برك قال لي. او يعطينا الحمراء في الاستديو اليوم هذا ويعطينا الحمراء في الاستديو parce que خرج من ال football قلبها العدو من ذاك كرة السلة من ذاك كرة الطائرة هذا ما خرج شوية من ال domaine تاعه. Justement, Brahim, comment il est, شفنا شويه les coulisses مقبلات, comment il est? شفتوا انا على بالي حبيت برك pour les téléspectateurs والجمهور يشوف comment il est. شفت شحال ينفعل كيفاش يدير حس كيما يكون زكريني على بالك الحاله calme. شوفي وسيله حنا زكريني on le respecte beaucoup parce que c'est quelqu'un ما يدخلكش في ال domaine تاعك. كي حنا نهضروا تكنيك ولا نهضروا football هو ما يهضرش. Donc automatiquement كي نبداو ندخلوا له في ال sujet تاعو في l'arbitrage, heureusement يتفاعل, c'est normal, il a une réaction. يقول لك كيفاش انا ما ندخلش في الخدمه تاعكم وانتم تدخلوا في الخدمه تاعي هنا. Il a raison. Mais on aime le taquiner parce que c'est un bon vivant, c'est quelqu'un qui est très respecté, c'est une personne qu'on aime beaucoup. Donc même كي تقصري معاه ما يغيظوش الحال. والحمد لله نعم الرجال. انا pour moi زكريني c'est le top. Merci beaucoup. Oui, merci, en plus, il est très, très, Tu es mon frère. Il est gentil. Eh, voilà. Est-ce qu'il était sévère sur le terrain, Brahim? Ça, c'est une. Oui, sévère. Il était très sévère, mais il a sa façon d'arbitrer. شفت, il est sévère avec un sourire. يقول لك non بصح بال sourire. Voilà, donc il est كيفاش يقولوا عنده une pédagogie d'arbitrage, donc c'est quelqu'un qui يبردك directement يا تزيدي الهضره معاه يخرج لك كارطون يقول لك روح ولا تدي الحمراء direct. En tout cas, merci. C'était vraiment une personne correcte sur le terrain. Brahim Safour, merci beaucoup. Merci à votre femme aussi, et à toute la famille. سلمنا على كامل ناس تيزي وزو قولوا قدكم قالوا لكم صحاب و l'équipe Studio FM رمضان كريم. توحشناك وزربوا لي لينا والله توحشناك والله ابراهيم توحشتك. او نحكوا فيها في الواتساب. Rapidement كش ما كاين واحد يبيع زلابيه ولا البنجانه و كاين في بغليه ولا زلابيه. انا قلت لي قلب اللوز ديروه في الدار ياك؟ القلب اللوز القلب اللوز ابراهيم يا ابراهيم. قلب اللوز تاع الدار تاع الدار. انا جايين للدار. نجيب لك تخدم مع المراه، نجيب لك قلب. خلاص انا جايين، وجدوا لنا شحال اربعه، انا جايين انا وكمال وجمعنا. ماشي غير انا وكمال و les caméramans. لا، نجيبوا لهم. هما ثاني ولا les caméramans؟ يعرف صلاحو ولا غير يعرف صلاحو باش يجوزوا شباب وتجوزوا ديدال. هما صح، هو اللي يجوزك شكون. معليش، وجد لنا شويه دوك شويه، on va démarrer à 16 pile، نديماري تيزي شحال نديروا. Juste un truc pour كمال فاكاز، حبيت نقول بارك اللهم صل على النبي، اني في استعمر وجهي. واش خلينا ما سمعتها؟ واش قلت لك ابراهيم؟ اللهم صل على النبي، النيف نتاعي استعمر وجهي. هذه في واحد سكاش اللي كيفاش يقول عاود؟ قال له شغل تبان لي انت شغل، قال له صلي على النبي، النيف تاعي استعمرني وجهي، تسمى غير نيفو اللي كبير. هذا خالي هذا. En tout cas merci beaucoup ابراهيم زاكو. صحيت خويا ابراهيم، وصحة فطورك وصحة رمضانك، وسلم على العائلة حبيبي. صحة فطورك ابراهيم خويا، سلم على الدراري، مدام كامل سلم عليهم. À très bientôt، نديرو un beau plateau ان شاء الله. ان شاء الله. نتكلموا على l'équipe nationale، على المنتخب الجزائري، وين les matchs راحين يكونوا هذه المرة ان شاء الله dans un grand stade، stade جديد في مدينة وهران. Donc voilà، ان شاء الله كما يقولوا نتمناو غير الخير هكذا. Merci beaucoup وصحة رمضانك، وان شاء الله نتلاقاو قبل العيد ان شاء الله. الله يسلمك، merci beaucoup ابراهيم، bye، merci merci. Donc c'était bon Brahim Zafour، c'est كما يقولوا il est très très sympa، très très gentil. Le groupe اللي يخدم معايا كامل، يعني ابراهيم c'est ما كاش، يعني c'est mon frère en toute franchise، مع امين بصغير. نقولوا بلي la télé، نضل نقولوا بلي تيليفزيون حنا عائله. عائله، يعني famille، حنا كامل، يعني كامل les caméramans حنا نديروا علاقة معاهم، يعني la vérité. الحمد لله. حنا une famille، ندخلوا التلفزيون algérienne une famille، لا ربحنا نربحوا كامل، خسرنا نخسروا كامل. لا لا، ان شاء الله ما نخسروش. نربحوا. نربحوا. اي pour بدا ينفع، لا لا لا. On va écouter ensemble une chanson، مديح ديني مع الفنان القبي، ونعاودوا نقولوا شويه. عبد الرحمن. عبد الرحمن. الله على من فاز بشفعة جاب الفرقان، احمد محمد المصطفى من كرم ربنا علا وغطابه. عشقي عشق صعيب يا لايم، من عشق فيه مجتبى يكدوم حلال، على رسول ملاك صفا مرفوع القدر من جمال ونوره. أنا متولع بيه من صبايا، قلبي مجروح من غرام وما صبت دوام، شوه لي حب ولافة يا لايم واش ما يبرد جمر. صار طول الداج من فراقه، لو نجبر في المنام عيني يا كتشفاه، يعطف لي عطفة معطفة نزهى في عليته نطفر بوزور. قلت لكم راكم سمعتوا غير la voix تاعو، voilà تبدو. شوف هذاك زعما نديرو سوبر صغير، زعما اغنية ولا زكرين هذا الكيروزان. Voilà l'occasion، فؤاد شملال من باري قال لي سلم لي على وسيلة. فؤاد يشوف فينا، فؤاد جالس معانا، جالس معانا فؤاد. اخويا مالا فؤاد ماشي غير فنانين، même رياضيين. او مشكلة partout. انا عندي 40 ans ملي نعرفك. الله يبارك، الله يبارك. عندنا معايا les colonies de vacances. عندنا مكالمة وقيلا، سيد كازاما. طارق طارق طارق. سيد كازاما، bonjour bonjour monsieur كازاما، oui. Non, شكون معنا؟ Alors, on a un appel. Un appel. Allô. Oui, bonjour. Bonjour. Oui. شكون معنا؟ وسيلة، واش راكي؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله، صحة رمضانكم. الله يسلمك. واش راك مع رمضان؟ Ça va très bien. Ça va, ça se passe bien. الحمد لله. الحمد لله. Voilà, je voulais vous dire quelque chose. Oui. تفضل. Alors, depuis le début de Ramadan, Oui, مرحبا. Avec tous mes respects pour les autres invités qui sont passés avec vous dans votre émission, l'invité d'aujourd'hui, c'est le meilleur invité, voilà, pour être clair. آه انا الله يبارك. انا نقول لك، شوف، انا نقول لك OK، بصح كامل nos invités, ils étaient excellents. شكون معنا؟ شكون معنا؟ شكون معنا؟ شكون معنا؟ مصطفى. Voilà. مصطفى قاسمي. Voilà. Donc c'est une blague. خلعتنا يا خويا، علاه مصطفى، علاه؟ ما عندك مصطفى قاسمي. انا pour moi, nos invités de Studio FM, de l'émission Studio FM, ils étaient tous magnifiques. انا دوك انا خلينا نكمل. خلي oui, j'ai compris, oui, j'ai compris, oui. دوك انا نقول لك هذا مصطفى حبيبي مليح. علاش هو يهضر هكذا؟ Puisque هذا حبيبو super مليح. Ah bon, deux ans d'abord. Vraiment عباك الدموع في عينيا parce que علاه c'est un grand monsieur، يعني en toute franchise قلبه ما تقدرش، مصطفى ما تقدرش، ما ناس ملاح ما تقدرش t'imaginer. الله يبارك. يعني يوقف مع الناس كامل. لا لا، لا. او غايب يا اخي، شحال عندي ما شفتوش غير ماسنجر ولا فيسبوك. او ميت بالفرحه. والله راني فرحان ما تقدرش t'imaginer. يعطيك الصحه محمد، يا ربي ربي يطول عمرك. على بالك شحال من خطره انا وكمال نقولوا نروحوا نجيو لك، نقول نتفاهموا باش نجيو نشوفوك، مانيش عارف كمال مشغول وكذا ولا الظروف. والله غير مرحبا بك. مرحبا بك مصطفى. اللي حبيت يا مصطفى، جيب كمال وارواح، جيب وسيله ارواح، avec un grand grand plaisir. محمد، جوزنا des moments extraordinaires ensemble. عباك قلت لك الدموع في عيني يا مصطفى، نشتيك بزاف ونحبك بزاف مصطفى. الله يعيشك، طول عمرك. مصطفى، انا الحاجه اللي عجبتني، انا فرحانه عندك شفت كامل l'émission ملي بدا رمضان، donc l'objectif تاعنا هذا هو تاع Canal Algérie Studio FM، انك تبعت معنا كامل البرامج تاعنا، كامل les émissions، وحتى اليوم انا شحال صبنا اليوم؟ اليوم 25. 25 يوم، الله يبارك، وكتب ربي سبحانه اليوم aujourd'hui vous êtes avec nous en direct, ça nous fait un énorme plaisir. Je suis déjà passé avec vous aussi là. Par téléphone. Ah, par téléphone. Ah, c'est la même personne. Oui. انت اللي صاحب اللي رحت مع ال voyage. ال voyage. صاحب الباش. تلفتوها لي بصح ولا هبلتوها؟ تلفتوها لي. اه c'est le même مصطفى. C'est le même مصطفى. En tout cas نقول لك حاجه مصطفى، تعرف تخير صحابك، ها تعرف تخير صحابك. والله c'est mes frères. نقول لك محمد c'est quelqu'un d'extraordinaire. C'est un grand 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 monsieur c'est un grand monsieur في ال football. Grand arbitre, voilà, pour être ميرسي مصطفى خويا، الله يخليك الله يحفظك. C'est شوفي عنده il a tout, c'est un bonhomme complet. Il a le sens de l'humour. C'est un bonhomme اللي ما يتشبعش sincèrement. واحد الوقت كنا نتلاقاو نقعدوا، il y avait des arbitres, les بنوزه، les حمودي، les بن عيسى، les كنا نديروا سهرات، عارفه سهرات نكسروا، والله العظيم c'est inoubliable, inoubliable. الحمد لله. Merci beaucoup, vous êtes fidèle à notre émission. Merci مصطفى خويا. Voilà, ça nous fait plaisir. رمضانك وان شاء الله صحة رمضانك. صحة عيدك الله d'avance. يسلمك. وربي يطول في عمرك وربي يحفظك ان شاء الله. نجي لك محمد ان شاء الله، والله غير نجي لك. مرحبا بك. نروحوا له مصطفى. نروحوا له، bien sûr. والله مرحبا بكم. ان شاء الله. الله ميرسي يسلمك. beaucoup. وصحة فطورك مصطفى خويا. الله يسلمك محمد، الحمد لله اللي راك بخير. الله يسلمك. وسيلة، je donne rendez-vous لكمال. والبارح on était ensemble, on a fait une partie de domino. الناس هذوك راهم يستناو فينا باش راهم يعرفوه جمال بافدال، ما تربحناش. Ah bon، اي خلاص معليش. عشيه نجوز مصطفى. Merci beaucoup مصطفى، صحة فطورك وصحة رمضانك كما يقولوا. Un grand bonjour Fouad Chemlal aussi. Fouad Chemlal, qui est un très bon ami. Ah bah oui, voilà, les amis de nos amis sont nos amis. Sont nos amis, exactement. Voilà, donc là, on a juste le temps de vous balancer البوقالة. Hein, voilà. Oui, allez-y, oui, bien sûr. هيا نوي مصطفى، نوي وربط. لا نوي نوي دوك. هاني ربط، هاني ربط. هربط هربط خويا. Voilà, allez, très bien. Donc البوقالة تنويها ان شاء الله؟ هيا نوي ان شاء الله البوقالة. نويها الفريق الوطني. هيا راه كي ربع ربيع اللوز يفتح زهارو، كي عس الليل القمر يتفضح بنوارو، هادوك الخدود يا ناس واش بيهم عكارو، هيهات العاشق ما تخفى اسرارو. حنا نقول لكم صحة فطوركم، نتلاقاو غدوه ان شاء الله la même heure, la même station. نسلموا على طارق امزال. مزالي طارق امزال اللي ربي يطول في spécial على مدام اللي تعبت شهر complet، هي تعبت معنا spécial اليوم ليها بكل صراحه، شهر complet هي في الكوزينه ومع الدراري وما كاش اللي يعاونها، يعني vraiment الدراري هما الكبار، عندي دراري طفله صغيره، alors هي واحد سوفرات علينا، نقول لها يعطيك الصحه. صحه رمضانك madame. Voilà، صحه فطوركم، تلاقاو غدوه ان شاء الله. ونقولوا واش نقولوا للجمهور الجزائري؟ ان شاء الله فيها خير. احنا المهم جزائري، المهم انه احنا بلادنا دائما واقفه وعلامنا دائما يرفرف. يتقبل صيامكم صحة صحة صحة، ربي يقبل صيامنا.